نبدأ الآن بمناقشة تحليلية لهذه الروايات المستفيضة التي انتقيناها من كتب المخالفين، وفيها تصريحات واعترافات عمر بأن الحق لعلي صلوات الله عليه. أول ما نلاحظه في هذه الروايات أن جلها مروي عن ابن عباس، عبد الله ابن عباس الذي يسميه المخالفون بحبر الأمة. وجل هذه القضايا التي وقعت وهذه المناقشات التي حصلت بين عبد الله بن عباس من جهة وعمر بن الخطاب من جهة أخرى، وصرح فيها عمر بهذه التصريحات الخطيرة، كان فقط الطرف الثاني هو عبد الله بن عباس. فلما انحصر الأمر في هذه الروايات على الأقل بابن عباس؟ هل يبعث ذلك على الشك أو التساؤل؟ الجواب: ابن عباس كما نعلم من بني هاشم، من بني عبد المطلب، فهو قريب من علي بن أبي طالب بالعلاقة النسبية بالرحم، وهذا الأمر بطبيعة الحال يشكل فرصة أو أرضية للنقاش في هذه المسألة بين الرجلين. عمر كان قد قرب ابن عباس، وابن عباس من جهة النسب مقرب أو قريب من علي بن أبي طالب صلوات الله عليهما، فيكون من الطبيعي لما يختلط الاثنان مع بعضهما يحتكان ببعضهما أن تقع فرصة لمناقشة هذا الأمر. من هذا الباب علي عليه الصلاة والسلام كان معتزلا كما نعلم، بعد مؤامرة السقيفة لزم بيته احتجاجا على الوضع غير الشرعي القائم وعلى سلب حقه، وكتعبير عن رفضه لشرعية هذا النظام القائم، كأنه قد اعتكف في منزله هكذا. فكان يريد عمر يهم السلطة الحاكمة أن تستطلع آخر تحركات هذه الشخصية المعارضة، شخصية المعارض الأول صاحب الحق الفعلي، أولا بأول تجس النبض، ترى ما هي أخبار هذه الشخصية، ما الذي تنوي عليه هذه الشخصية، هل هنالك تحركات معينة، هل تخلت هذه الشخصية عن رغبتها في العودة من جديد إلى السلطة، إرجاع الحكم إليها، استعادة الشرعية، هل تريد ذلك أم لا؟ هذا أمر يهم عمر بن الخطاب. لذلك يسأل ابن عباس: كيف خلفت ابن عمك؟ أعني عظيمكم أهل البيت، هل ما زال يزعم أن رسول الله نص عليه؟ هل بالفعل يقول ذلك أم تخلى عن هذا الأمر؟ ما الذي يجري بالنسبة لعلي عليه الصلاة والسلام؟ يستطلع الأمر، يتجسس. ولأن ابن عباس عنده تواصل بنحو من الأنحاء مع ابن عمه علي صلوات الله عليه، فإنه يكون ملائما لأن تستطلع منه أخبار علي صلوات الله وسلامه عليه. ولهذا الأمر كانت تتشكل هذه المناقشات، تتكون هذه المناقشات، وفيها كان يصرح عمر بالحق سواء متعمدا أو بشكل شبه تعمدي أو بشكل تلقائي على السجية على السليقة من دون أن يقصد ذلك أو يتعمده. الأمر الثاني،
ابن عباس كما قلنا كان كبير الموظفين عند عمر بن الخطاب، كبير مستشاريه في الواقع هو ابن عباس، يلازمه في السفر والحضر وفي الليل والنهار، ولهذا كانت فرص المناقشة في شتى الموضوعات ومن بينها هذا الموضوع تكون أكبر من فرصة غيره في مناقشة عمر بهذا الموضوع. أيضا أمر سبق أن ذكرناه أو أشرنا إليه لعله في الحلقة السابقة، أن ابن عباس لم يتصدى لعمر بن الخطاب في هذه المناقشات ومال فيها إلى جانب ابن عمه علي عليه السلام من دافع الإيمان، لا، وإنما من دافع الحمية العشائرية والتعصب العائلي فحسب، فقط من هذا الجانب. وعلى أي حال الرجل عند المخالفين ابن عباس لا يكذب، لأنهم لو قالوا أنه يكذب فمعنى ذلك أنهم يجب أن يتخلوا عن اعتقادهم الباطل فيما يسمى بنظرية عدالة الصحابة أو اعتقاد عدالة الصحابة كما يسمونه. يقولون كل من يسمونهم صحابة عدول، كل أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله عدول، فلا يمكن أن يكذبوا. ابن عباس من هؤلاء، فإذا يجب عليهم تصديقه بحال من الأحوال، وإن بلغت رواياته 100 في هذا الموضوع بالذات، وكلها فيها تصريحات عمر بأنه قال له بأن عليا صاحب الحق لكننا منعناه عن حقه في الخلافة. هذا هو السؤال الأول وقد أجبنا عليه، أنه لما انحصرت طرق رواية مثل هذه الاعترافات بابن عباس.